وفايق حطام. وحنا قبلنا عليكم طالت عمرك في مبلغ الزهيد، وكان طالت عمرك قاصي وفيه وجهنا، وهذا زايدهم اعفاكم. الله يحييكم. مبلغ 3600 اللي هو درهم. مرحبا ومسهلا، الله يحييكم. يا مرحبا والله. تفضل. يا مرحبا. الله لا يهينكم ويكثر خيركم. الله يحييكم. ما يغير حزمان والظروف المتعبة، المكارم حستها من وفاك وبحر جود، الخوي يبشر بعزه ويبشر بالجباه، انت طيبك ما له حدود ومعرب جدود، والرجل يفخر. ولدهم ناصر بن سويد، والله يجزي خير اللي من تجمل وتعنى إلى رجال البطاليق ومن الناس أهل الكرم والوافين والرجال، الحمد لله اللي يفزع مع المسلمين مع أخوياه يسوي اسمه عند الرجال، وهذه أجرها عند رب العالمين كبيرة. نعم، والحمد لله يبحطان ناس اللهم لك الحمد، ناس يعني وحشمتي للقبائل الأخرى، أهل الكرم وأهل الفزع وأهل العلوم الغانمة كلها. فحنا يعني يا ابن سويد من سيراتي وجياتي عند اخوياي وعند المطاليق، يعني عيب علينا ما نفزع على الرجال وهو طايح، او انهم ينخون جماعته او ربعه. جاتنا المقاطع عند ابو ناصر وعند راعي الحرشه وعند عبد الله بن بخير، الله الله ولا توني انه جينا طالت عمركم اللي بيجي فيها الزهيد يوفيها وجهه، وما سوينا الشيء اللي يبغى. نعم. خواتكم بدعود ما يغير حزمان والظروف المتعبة، المكارم حستها من وفاك وبحر جود، الخوي يبشر بعزه ويبشر بعجبه، انت طيبك ما له حدود ومعرب جدود، والرجل يفخر بطيبه ومن بنسبه، انت ابوك اللي على طيبه العالم مشهود، كل من سبق بمر ربعه ينتبه، أبلاج في شبره لا قست الايام زود.